إذا عندك الكحة المستمرة أو السعال المستمر، خل علمك شو تسوي بالضبط. أول شيء لازم تعرف أن كل جسم تطيح عليه مواد غذائية تختلف عن الثاني من حيث أنها تهدي الكحة أو السعال، فراح أطرح لك كل المواد الغذائية الصحية اللي تهدي هذه الكحة والسعال. جربهم وشوف شنو الأنسب لجسمك. رقم 1، راح تجيب حليب حار، ما يمنع تضيف عليه زعفران وهيل وشاي، وإذا بتحليه بالعسل أمورك طيبة وتجربه على جسمك وغالبا راح يجيب نتيجة. رقم 2، راح تشرب شاي الزنجبيل الحار وتشوف مفعول على جسمك وغالبا راح يجيب نتيجة. رقم 3، ملعقة زيت زيتون كبيرة وتشربها. رقم 4، ملعقة عسل كبيرة وتحط عليها حبة البركة وتاكلها. جرب كل طريقة من اللي قلتهم منفردة بروحها، شوف مفعولها عليك، وإذا جابت نتيجة شبص عليها وبس والله.